أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في مسابقة عالمية، مسابقة عالمية في الطبخ. معكم مباشرة الشيف جعفور، هاي الشيف جعفور رئيس لجنة التحكيم. احنا تويك في ال centre de formation، pâtisserie، salé، حلو، كل شيء موجود لهنا، فهمني ولا؟ ثم les candidats موجودين لهنا. بعد شوي باش نفسركم المسابقة بالضبط شنو هي. تبعونا لحظة بلحظة لانه فيها مفاجات عالميه، ولكن ما نجمش نبدا قبل ما نقدموا هال l'école de formation، وباش يجيب حذايا الشيف احمد. الشيف احمد، اهلا وسهلا. مرحبا. بس لو كان شفت الفيديو هذا، باش ما نقولش جعفر ما قالش، لو كان شفت الفيديو هذا خويا وتحب مثلا تمشي تخدم في الخليج ولا في كندا ولا في المانيا، الشهادة هذه راهي تخول لك اكثر من غيرك، لانه معترف بها دوليا، فهمني ولا؟ انك تكون برا وتخدم. نتوكلوا على ربي. ال laboratoire هذا جديد de pâtisserie، نقريو فيه CAP pâtisserie، BTP pâtisserie. اعزائي المشاهدين، وصلنا للحظات الحاسمه. بعد لحظات باش نكتشفوا شكون ال parent اللي عن طريق المذاق يعرف تطيب ولده والا بنته. نحب نشكر les chefs، يعطيكم الصحة، vraiment حاجة تعمل 66 كيف، من la présentation من la خدمة، والله العظيم مش مجاملة ولا رمي ورود، اقسم بالله 5 étoiles، شيء يعمل 66 كيف. لو كان هذوما مازالوا كيتخرجوا خادمين حاجات كيما هكا. الشيف هز ورقة. ام سندة، شنو اسمك؟ بسمة. شنو هي ال formation هذه حسب الاختيار؟ باهي، حسب الاختيار احنا عندنا في مركز الافق للتكوين Horizon Formation عندنا تكوين سريع بالنسبة للناس اللي ما تنجمش تقرا عامين، ولا اللي يخدم، ولا اللي حاجته formation rapide pour créer un petit projet ولا un petit restaurant. عندنا boulangerie، عندنا viennoiserie، عندنا pâtisserie، عندنا boucherie، عندنا jus، عندنا cuisine vaste، معناها فيها كل شيء، italienne، française، تونسيه، كل شيء. وعندنا خبز زاده وعندنا البيتزا. اعزائي المشاهدين، من ال salé تويكا باش نمشيو للحلو. بالنسبة لل inscription BTS في معهد الافق للتكوين Horizon Formation راك تكلف 500 دينار بال tenue بال inscrit، donc ال inscrit احنا عطينا لبنتنا ريهام. اعزائي المشاهدين، تويكا ام شوقي باش تذوق سبعة طبقات، فهمني؟ لا ان شاء الله ما نخطوش للسابع، فهمتني؟ وباش تقول انا هي ماكلت ولدي. بسم الله وتوكل على الله، ان شاء الله مبروك. شد هكا في يدك مدام. نبداو الطبق الاول، ذوق. يعطيك الصحة في ال présentation. باهي، انت ام نور ربحت معانا 200 دينار. برافو. ام يوسف، هو الماما. 40 دينار. ان شاء الله ربي يفضل لك الوالده. هذه الجائزة مول. ان شاء الله مبروك عليك، صفق عليك تصفيق اخويا برشا. تصفيقة كبيرة على ياسين، الجائزة قيمتها 100 دينار. ان شاء الله مبروك. هاي هاي يا خويا، شدي حب اقسمي معاه كيما الاخرى. شو اسمك انت؟ مريم. مريم، attention مريم، باش نبداو تكوين سريع حسب الاختيار. سريع حسب الاختيار. هذه ما كانش. اهلاك، ان شاء الله ربي يفضل. منين انتم؟ من مرناقية، نشرف. هاي تفضل، 300 دينار. تفضل مدام. اي. ها؟ اي صفقة، ايه فعلا، اي inscription gratuite BTS plus tenue. ان شاء الله مبروك عليك.